عليكم الاخوان. نتمنى تكونوا مزيانين. كيف ما شفنا في الفيديو اللي فات كنا درنا ستاسيون ليبر ابارتيغ دي بوان كوني. كانت عندنا في التيران ستاسيون 1 ستاسيون 2 ستاسيون 3 ستاسيون 4. الوغ اليوم ان شاء الله غنمشيو نريطابليو دوك لي ستاسيون اللي عندنا. غنمشيو نديرو امبلونطاسيون و ميم طون ريتابليسمون ديال لي ستاسيون اللي كان عندنا ستاسيون 1 ستاسيون 2 ستاسيون 3. خليكم معايا. غنمشي ندير لا ستاسيون ندير ريتابليسمون باغ ار تي كا جي بي اس ترامبل. الى بروشين فوا فيديو لاخر ان شاء الله غنديرو ريتابليسمون بستاسيون توتال. الوغ انا دابا غنمشي للتيران وغنشوفو لا ميثود كيفاش غنديرو ريتابليسمون. بقاو معايا غنشوفو لا فيديو في التيران. الوغ كيف ما كتشوفوا انا هنا في التيران جيت دي ستاسيون لا باش درت لا ستاسيون ليبر ديالي. دابا جيت باش نغيطابلي دوك لي ستاسيون اللي عندي، مبقيتش عاقل على البوزيسيون ديالهم وجيت باش نغيطابليهم. الوغ غنجي هنا جاليم لابليكاسيون اون فوا لوجيسيال كيشعل كيطلب مني واش بغيت نكلي نوفو فيشي وكيف كيما العاده. الو انا غنخدم على نوفو فيشي حيت فيه لي كوردوني ديالي. نخدم على لو ميم فيشي. الو كيف ما كتشوفوا هنايا توجور كنخدم في لومبير 93. هنا باش غنكونيكتي لو جي بي اس افيك لا تابليت. كونيكتي. GPS connecté, système de projection Lambert 93. هنايا غنجي ندير كونيكتي. كيف ما كتشوفوا الجي بي اس اللي كونيكتي ونير التيكا. الو هنا غنتسنى حتى يشد لي ساتيليت ديالو حتى كتولي هاد البلاصه فيها. هنا عندي لا هوتور ديال لاكان ديالي. انا خدام ب 2 متر. جو فاليدي 2 متر. Hauteur canne 2 mètres 00. الو دابا انا بغيت نريطابلي هاد لي ستاسيون ديالي. غنجي نكليكي هنا sur جي بي اس. كيف ما كتشوفوا هنايا عطيني شنو واش غنشوازي شنو بغيت. انا بغي ندير امبلونطاسيون. سي بون غنجي نكليكي sur امبلونطاسيون. choisir لي بوين امبلونتي. هنا غنشوازي لي بوين اللي بغيت نامبلونتي. هنا سيبريمي لي بوين. كان عندي شي بوين هنايا وما بغيتش نامبلونتيهم غنسيبريميهم. زومي سور لو بلون لي بوين اللي عندي هنايا بغيت نزومي على شي وحده نشوفها واش كاينه في البلون باش نعرفها واش كاينه. او تروفي ان بوين دوبي لو بلون. عندك شي بوين هنا وبغيت تلقاها في البلون كوم اكزومبل. choisir لي بوين. pour choisir لي بوين كاينين بزاف ديال لي ميثود. سيليكسيوني غرافيك باغ بوين. غنكليكي غير على البوين غنجي هكا غنكليكي على البوين اللي بغيت نابلونتي غيعطيها لي. غنجي لهنايا غندير فاليدي. ما بغيتش هاد لا ميثود سيليكسيوني غرافيك باغ كلوتير. غنجي وغنكلوتيغي لو بوين. غنجي نكليكي دو كليك سور لو بوين غيسيليكسيونيها. ما بغيتش هاد لا ميثود بغيت نسيليك تو لي بوين اللي كاينين في البلان عندي بغيت نامبلونتيهم. غنجي ندير هنا سيليكسيوني دو تو لو بلون. ولا عندي فيشي انا عندي فيشي فيه لي بوين ديالي وبغيت نامبورتيه. غنجي لهنا غنامبورتي الفيشي ديالي. هنا سيزي لي كوردوني جايب معايا لي كوردوني ديالي في التيران. هنا غنسيزي لي كوردوني ديالي. الوغ كو اكزومبل غناجوتي لي بوين ديالي اللي بغيت. كاينه هادي اس 4 و اس 3 و اس 1. هنا غنجي نفاليدي. هما اس 2 اس 3 اس 1. مازال لي اس 4.
Cliquez sur les points à S4. Alors هنا هاني اجوتيت لي بوين ديالي اللي بغيت نغيطابلي ولا نامبلونتي بحال غنكليكي هنايا بان انا اس 3 ما عرفاش فين كاينه في البلون. غنجي لهنا غندير زومي غيجبدها ليا. ها اس 3 ديالي غندير فيه. الوغ هنا كيف ما كتشوفوا ديماغي لامبلونطاسيون. مانتون جو في ديماغي لامبلونطاسيون. غنكليك على ديماغي لامبلونطاسيون. هنا كيطلب مني واش غنمشي بالبوين اللي قريبه مني. هنايا البوين اللي قريبه عاد نمشي للاخرى اللي قريبه ولا غنتبع لوغدغ اللي عندي هنايا في البلون اللي عندي هنايا في ديسان. نبدا بستاسيون 2 ولا ابخي ستاسيون 3 ابخي ستاسيون. غنمشي بالقريبه. غنكليكي على هادي. Cliquez dans le plan ou prenez une mesure pour déterminer le repère d'orientation. الو كيف ما كتشوفوا الطابليت كتقولي شنو غندير. الو اون فوا كليكيت على البلون القريبه كيطلب مني نكليكي على البلون باش يتورينطاو باش ياخذ لورينطاسيون ديالو. اون فوا غنكليكي غير ان سو كليك. À droite 35 cm. كيف ما كتشوفوا انا قريبه لي ان بوين. ها جو سي با فينها Avancez 1 mètre. كاينه هنايا. Reculez 60 cm. كاينه ستاسيون Reculez هنايا. 12 cm. Reculez 7. À gauche 6. Avancez 1. À droite 1. كيف ما كتشوفوا Avancez انا سوغ لو بوين لا. OK. كيف اوكي كناخذ بوين أوكي. انيك. خديت البوين ديالي À droite. غنكليكي على امبلونتي باش نمشي Avancez لا 31 دوزيام mètres. لا دوزيام بوين. Reculez 31 mètres. Reculez 29. Reculez 26. Reculez 25. كيف ما كتشوفوا Reculez هنايا 25. هاي اغوش Reculez شحال نمشي 25. ركيلي شحال غنمشي. الزيد Reculez 25. هنا الزيد كيف ما كتشوفوا بغيت نحيد الزيد غنحيد الزيد ديالي. Mesure. Reculez 25. ناكتيفي ولا نحيدو بحال Mesure بحال. échouée. À gauche 1. À gauche 1. À gauche 1. À gauche 1. Mesure échouée. À gauche 1. Reculez 7. Reculez 4. عندي ان اوتر بوين هنا. Reculez 1. À droite 3 cm. À droite 3 cm. Reculez 3. À droite 1. À droite 1. À droite 1. À droite 1. كيف ما أوكي. كتشوفوا انا دابا سوغ البوين ندير droite zéro. بوين انيك ناخذ البوين ديالي. Pointe. OK. سي بون خديت البوين غنجي هنا باش نعاود نمشي Implantation للبوين point الاخرى. S 4. À droite 16 mètres. اون فوا كنسالي كندير امبلونتي باش droite 15 يدوز للبوين الاخرى. À droite 13. À droite 12. À droite 9. À droite 7. À droite 6. À droite 4. À droite 1. Reculez 3. Reculez 1. Reculez 14 cm. Avancez 3 cm. À droite 9. Avancez 1. À droite 1. Reculez 1. À gauche 1. À gauche 0. الوغ كيف ما à gauche كتشوفوا دابا انا سوغ لو بوين. Avancez سي 0. بون اون فوا غنسالي غندير بوين انيك. Avancez 1. الوغ فاش كنسالي À gauche غنجي 5. لهنا غندير ستوب. À gauche 5. سي بون انا خديت لي بوين هنا غيعطيني الزيكار ديالي شحال كاينه 2 مليم. كاينه تقريبا 2 مليم في تو اكس اكس زد. الوغ هنا خديت لو بوين ديالي غندير فيرمي. كيف ما كتشوفوا هذه هي لا ميثود ديال امبلونطاسيون او ريتابلوسمون اون ارتيكا بجي بي اس. الوغ لا بروشين فوا ان شاء الله غادي نديرو امبلونطاسيون بلا ستاسيون توتال. اي ما تنساوش ديما جيم ابوني باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. هنا بحال بغيت نميزيغي داك لا ديستانس ديك لي زيكار اللي عندي.
غنجي لهنايا ميزيري، نشد لا ريكل ديالي، غنكليكي سور لو بوان، غنكليكي سور لو بوان ونجي نكليكي هنايا كيف ما كتشوفوها هي دي. اعطيني 1 مليمتر، 1 مليمتر اللي كاينه ديال لي سيكا. هنا غندير فيه. الوغ بالنسبه للفيديو ديال اليوم سهله، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.